السلام عليكم ومرحبا بكم في مدونة الفيلم الكوري قارئ الوجوه. نيك يون عرف بكونه أفضل قارئ وجوه في مملكة جوسون، فمن خلال النظر إلى وجوه الناس يعرف شخصياتهم ويتكهن مستقبلهم. مع أنه لا يبدو عليه هذا فهو سكير وبائس طوال الوقت. 형님, 손님 오셨어, 손님. يون هون كانت مختلفة عن الناس ومقدرة جدا لهذه المهارة، فقطعت مسافة طويلة للقائه. نيك يون ليس مغفلا كما يبدو عليه، لكن بسبب ماض سيء لا يستطيع هو وعائلته تبوء المناصب الحكومية وعيش حياة كريمة. جين هيون لديه موقف سلبي شديد حيال قراءة والده الوجوه، ويريد أن يعمل في القطاع الحكومي، ومصر على تحقيق هذا الهدف حتى لو لاقى مصير جده. يقرر نيك يون مزاولة هذه المهنة مجددا ليعيش وأسرته حياة كريمة، وسيتفق مع شقيق زوجته على إخفاء الأمر عن جين هيون وترك رسالة كعذر لفعل شيء آخر أثناء غيابهما عن المنزل، لكنه سبقهما برسالة صادقة عن نيته بالتعلم والوصول إلى المنصب الحكومي الذي يتمناه. ذهبا إلى المدينة حيث أكبر بيت دعارة في البلاد للقاء يون هون التي أحسنت استقبالهما وحرصت على راحتهما، لكنها خدعتهما وجعلتهما في حالة سكر ليوقعا عقدا بالعمل لصالحها طوال اليوم ولمدة 2 سنين. سرعان ما تغير الوضع بعد قدوم مفتش من الحكومة بسبب جريمة قتل، ولأن نيك يون حاد الذكاء لم يضيع الفرصة وتحدث معه لمساعدته على اكتشاف القاتل، وأذهل الجميع بالنتيجة. أصبح مشهورا إلى حد التعرض للاختطاف ومحاولة القتل، لأن مرتكب الجريمة كان من رجال الأمير. نجا بأعجوبة وطلب منه أن يعمل على تعيين المفتشين، ليست وظيفة رسمية لكنه أصبح مقربا من الحكومة، إلى أن وصل إلى القصر ومقابلة الملك شخصيا. الآن مطلوب منه أن يكتشف من يخططون للانقلاب على نظام الحكم، وهذا جعله في غاية التوتر، فمع ذكائه وخبرته لم يسبق له العمل على هذا المستوى من قبل. حانت لحظة اللقاء بابنه الذي لم يستسلم للقدر. 아버지! يلتقي أخيرا بالأمير الحقيقي، إذ من رآه سابقا كان شخصا آخر. تعرف عليه فورا، وهو صاحب الوجه الخائن والذي كان الملك يريد اكتشافه قبل موته. اختطف للمرة الثانية وهدد بحياته وأسرته. أصبح في موقف صعب جدا، إما أن يكون مخلصا للملك الراحل وينفذ وصيته بالولاء لابنه الملك الحالي وبهذا يكون عدوا للأمير، أو يصبح خائنا بالوقوف في صف الأمير والانقلاب على الحكم. الفيلم مصنف كدراما، إلا أن به مشاهدا متعددة من الكوميديا والإثارة والدماء، كما أنه حاصل على جائزة أفضل فيلم لسنته. أكد سونغ جان هو وإي بيون هون على عودتهما للمشاركة في فيلم كارثي جديد. إعلان حالة الطوارئ حسب الترجمة الحرفية هو مصطلح يستخدم في مجال الطيران، ويعني الإعلان عن هبوط اضطراري عندما تواجه الطائرة حالة متفاقمة ولم يعد الطيران بها بشكل طبيعي ممكنا حسب تقييم الطيار. الفيلم يدور حول كارثة الطيران بقصة مثيرة وشخصيات متنوعة. هذه المرة الرابعة التي يعمل فيها سونغ جان هون وإي بيون هون معا، والتوقعات عالية بالنسبة لأداء الممثلين المخضرمين. من المقرر أن يكتمل إعلان حالة الطوارئ مرحلة ما قبل الإنتاج هذا العام، وسيكون العرض الأول في النصف الأول من العام المقبل. هذا كل شيء لهذا اليوم يا رفاق. إن أعجبكم الفيديو فلا تنسوا الضغط على الإعجاب ومشاركته مع من تحبون، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. شكرا على المشاهدة، وأنا نهاية كيسيو. جو!